وعلیکم. ایک تو واقعی آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ، اور میرے لیے ایسی محفل میں شریک ہونے کا یہ پہلا موقع ہے، اور واقعی یہ بہت ہی احسن طریقہ ہے، اور اگر ہم سب لوگ اس کو اپنا لیں تو حقیقت میں ہم جو کہ مائیں ہیں، بہنیں ہیں، بیٹیاں ہیں، واقعی بہت اچھی طرح سے کوشش کر سکتے ہیں آنے والی نسلوں کو کچھ پیغام دینے کا اور حقیقت میں میسج چھوڑنے کا. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. آمین ثم آمین. ہم اس پروگرام کو اب اختتام پہ لاتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق اللہ العظیم. اب آخر میں ہم دعا کرتے ہیں ان سب کے لیے، اور پھر اس کے بعد ہم آپ سے اجازت چاہیں. یا ربی لک الحمد کما ينبغي لجلال وجهك وعظیم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ألف بين قلوبهما. اللهم ألف بين قلوبهما. اللهم ألف بين قلوبهما وأصلح ذات بينهما. وأصلح ذات بينهما. وأصلح ذات بينهما. اللهم اجعلهما قرة عين لوالديهما. اللهم اجعلهما قرة عين لوالديهما. اللهم اجعلهما قرة عين لوالديهما.
اللهم هب لهما اولادا صالحا اللهم هب لهما اولادا صالحا اللهم هب لهما اولادا صالحا ورزقا طيبا حلالا ورزقا طيبا حلالا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله واصحابه برحمتك يا ارحم الراحمين.